Bismillah wa salatu wa salam ala rasoulillah. Alors mes chers candidats, on se trouve aujourd'hui dans une vidéo dans laquelle je vais essayer d'expliquer davantage la question numéro 7 pour les candidats les chefs le corrigé تاع série 2018 تاع les classes scientifiques. انا جي سونتي بلي هذه l'explication اللي قدمتها تحتاج توضيح اكثر على هذيك ولا غير درت لكم هذه لا فيديو باغ كونسيكون راح نعاود ستيل ديريكت وراح نعاود هذه مش راح نديروا حاجه متعبه ولكن معليش المهم تفهموا برك. راح نقراو لا كيسيون تاعنا nous ne devrions pas faillir à la mémoire des dizaines de milliers d'Algériens. شوفوا هذه لا فراز هذه واش معناتها؟ قال لكم ما لازمش ننساو ولا ما لازمش نخلفوا الوعد نتاع الجزائريين اللي ماتوا. هنا كشغل يقول لنا راهي لونسينا ميساج يقول لنا ما لازمش ننساوهم، لازمنا نتذكروهم دائما. بون هنا راهو ليك راه يدير لك نو دوفريون با فاير كشغل راه يهضر دركا راه اون ديريكت راهو دوك يهضر. يقدر يستعملنا لو بريزون دو لينونسياسيون يقدر المهم دركا اللي راهو ليك يهضر راهي لونسينا في الميساج دركا ماهوش في الباسي ولا في المهم درك. هنايا ستيل ديريكت كي شغل واحد راه يهضر درك في التليفون ولا راه يهضر مع الجمهور ولا راه يهضر مع الناس يقول لهم ما لازمش ننساو ما لازمش هكذا. دركا اللي راهي تصرا هذه لاكسيون نقولوا لها لو ستيل ديريكت كي تكون حاجه توقع دركا ستيل ديريكت بصح كي تحكي عليها تولي ستيل انديريكت يولي هو يحكي على لوتور. هاهو قال لك لوتور نو دوموند هنا راح يقلبها لك في ستيل انديريكت ومش راح يقول لك بلي لا ستيل ديريكت لا ستيل انديريكت، راح يخليك وحدك انت تستنتج خاطر علاش هو يلمي دون ساتيت بلي انت خلاص هذو القواعد راك طبقتهم وراك تعرفهم. علاش انا نقول لكم شوفوا القواعد راهم ملاح ما تكلوش دائما على لي سوجي باش تديو علامه مليحه. هو راح جاب لك هذه لا فراز جاب لك لوتور نو دوموند هذه لا فراز نسميوها لا فراز انترودكتريس اللي تجي في بدايه الاسمو. هذه لا فراز انترودكتريس لوتور دي لوتور اكزيج لوتور نو دوموند لوتور نو دي ومن بعد يدير زوج اسمو ويدير هذه. هو راه نحاها لنا وبيان سور كي يقول لك لوتور نو دوموند ديريكتومون انت كي تكون انتيليجون راح دير دو ومورا دو انتيليجامون كي تكون انت انتيليجون تعرف القواعد على بالك باللي موراها راهي ليك انفينيتيف راهي ليك تجي موراها انفينيتيف. انت راح تشوف لو فيرب تاعنا اللي عندك دوا فايغ راح تهز الفيرب الدوزيام نتاعك هذا نو دوا با فايغ راح دير دو نو با فايغ هو اللي راح طلب لك دالك بون نو دوموند راح سوا عندك هذا الاقتراح الاول انك دير دو ومن بعد راح نشرح لكم كيفاش ديروا دو وكيفاش ديروا كو. انا شرحتهم في الحصص الاخرين بصح معليش هذه نشرحها لكم مليح. الاقتراح الاول انت راح دير دو راح دير لانفينيتيف انت تهز هذا لو فيرب باسكو حنا نحسبوا هذا الدوزيام ما نحسبوش الاول. دوا مونجي كي نقولوا حنا دوا مونجي ما نديروش دوا راح نديرو مونجي دوزيام هو اللي يتحسب. بون علاش نقدروا نحيو دوفريون باسكو هو كشغل راهو لزمنا هنايا راه يطلب منا راه يلزم فينا وهنايا ثاني راه يلزم فينا صافي هنا كشغل اعاده كشغل تكرار صافي نحيو هذه ما نحتاجوهش. صافي واش نديرو لوتور نو دوموند دو نو با فاير ا لا ميموار هنا راه يطلب منا راه يلزم فينا وثاني هذاك دوفريون ثاني الزام راح نحيو الدوزيام ونخلو غير هذا بيسك لوتور هو اللي دوموندي هو اللي راه يدوموندي هو اللي راه يقول نو دوفريون با كي شغل جات اعاده تكرار. نروحو دركا وقتاش نديرو كو وقتاش نديرو دو. شوفوا لوتور نو دوموند نشوف هاهي
l'auteur nous demande nous ne devrions pas faillir. شوفوا هما علاش راهم طرحوا لكم، شوفوا واش قالوا لكم. اي سؤال يطرحوه اعرفوا باللي عنده هدف. شوفوا قال لكم à qui renvoie le pronom nous. علاه راه قال لكم هكذا؟ باش تعرفوا لا كومبينيزون تاع لي برونون. علاش دخلكم هذه في هذه؟ باش لا تستعملوا كو ولا تستعملوا دو. بون راح نشوفوا هنايا لوتور نو دوموند نو قال لكم هنا على من يولي نو، على من يولي نو باش تولوا ديروا الاستنتاجات تاعكم. هنا قال لكم نو هما لي زالجيريان. نو اذا كنت تتخمم باللي نو هما لي زالجيريان صافي راح دير هنايا كو، راح دير هنا كو بلس لو فيرب في السوبجونكتيف. علاش؟ باسكو شوفوا اسكو سوجي 1 و سوجي 2 يتشابهوا ولا ما يتشابهوش؟ نو ما يتشابهوش. اذا انا واش راح ندير؟ راح ندير كو بلس سوبجونكتيف. تبعوا معايا مليحه. صافي نديرو كو نو فايسيون با، كو نو نو فايسيون با، ولا كو نو نو فايون با. باسكو علاه لو فيرب فاير عنده زوج انواع نتاع السوبجونكتيف، يعني هادو في زوج صحاحه. مي نقدروا نديروا فايسيون ولا نقدروا نديروا فايون، يعني كيف كيف في السوبجونكتيف. ومن بعد هنا صافي هنايا راح نديروا كو. باسكو علاش؟ لماذا؟ لان لدينا زوج تاع لي سوجي تاع بون سوجي تاع الجمله الاولى تاع المقدمه تاع لا فراز انترودكتريس هو لوتور، والسوجي الثاني نتاع ما بعد لي غيومي هو لي زالجيريان. الوغ هنايا راح نديرو كو بلس سوبجونكتيف باسكو هذا سوجي وهذا سوجي ما يتشابهوش. مي لو كان الاخرين هذوك اللي كيفاش خموا باللي نو هي لوتور زائد نو، حنايا درناها هما حسبوها صحيحه في الباكالوريا. اذا نو لوتور راهو داخل مع نو. صافي هنايا راح نديرو لوتور nous demande de ne pas faillir. راح نديرو دو بلس verbe à l'infinitif. صافي هنا l'auteur nous demande، ان شاء الله تكونوا فهمتوا برك. nous ne devrions pas، هذا نو هذا السوجي 1 هو l'auteur والسوجي 2 هو l'auteur زائد نو، زائد يعني لي ليكتور. صافي هنا اللي يحسبوها باللي هكذا صافي لوتور راهو داخل. صافي هنا لا داعي لان نديرو كو، صافي خاطر علاش سوجي 1 و سوجي 2 هما لي ميم. اذا واش راح نديرو؟ راح نديرو دو نو با فاير à la mémoire، à la mémoire. فهمنا جماعه ولا ما تفهمناش؟ اذا كان سوجي اللي في لا فراز انترودكتريس يشبه اللي هنايا راح نديرو دو بلس انفينيتيف. اذا كان سوجي اللي هنا مع سوجي اللي هنايا ما يتشابهوش راح نديرو كو بلس سوبجونكتيف. هنا لا حبيتو تفهموا علاش نحينا هذا دوزيام، علاش نحينا ما درناش دوفيون. نقدروا نديروها يعني في الحقيقه، بصح هنا خاطر قالنا دوموند هنا الالزام وهنا الزام، صافي ما لازمش نديروا زوج الزامات بيسك رانا نكرروا. اذا راح نحكموا هذا دوزيام فيرب. ديجا حنا لو دوزيام فيرب يعني مقبول اكثر من البريمير، هو الاول هو اللي المعنى نتاعو اللي مطلوب ماهيش الدوزيام. ان شاء الله تكونوا فهمتوها مليح. اذا ما فهمتوهاش زيدوا ديروا لي في لي كومونتير نخليكم، وانا حنزيد نعاود لكم سوجي هذا التصحيح تاع هذا، ونزيد نعاود لكم ونوري لكم فيه طريقه نتاع تلقاو كيفاش تلقاو لو تيب، وراح نعاود الستيل ديريكت والستيل انديريكت، ونخليكم ونقول لكم سلام.